فضيحة مور فضيحه، شكون يحد الباس؟ وتفرج معايا في هاد الفضيحة هادي، عاد نشوفوا الاخرى القديمه، هذيك قديمه، هذه جديدة دابا. بهذه الكيفية وبهذه الطريقة لتدخل إلى رقعة الملعب في انتظار الانطلاقة والكرة، والأعين تسير إلى واحدة من الكرات على مستوى المشاركة الإفريقية التي ستكون في المغرب، والأنظار تتجه للمهاجمين الذين سيبحثون من أجل استثمار الكرات بالنحو الأمثل. تابعنا كمان ونشاهد أيضا أوناحي والبقية، والجميع سيطمح لأن تكون هناك ضربة البداية الموفقة بالنسبة للمنتخب الوطني المغربي الذي سيخوض غمار هذه المباراة. دابا داخلين عليك بالله صاحبي، علاش كتبغيو تقلدوا الغرب؟ علاش كتبغيو تقلدوا اوروبا؟ واش تبغيو تقلدوا الناس الاخرين؟ صافي الماتش غيتلعب، دخل كره عادي حطها في milieu terrain، وانت صافي خرج تجيب ديك الطوموبيل ديال الدراري الصغار ديال عاشوره، كره هي الهيه، والحكم جاي خدا كره من هنا، والاخر جاي وكيدور فيها بيديه، ما بغاش تخدم ليه ال télécommande. ومالكم على حالتكم؟ كون جبتو هذيك ديال النيو، هذيك ديال النيو راه توصل لكم القضيه. صافي علاش كتبغيو تقلدوا الحاجة وانتم ما فاهمينش فيها؟ صافي داروها في داك، عاد نديروها حتى حنا، مالنا حنا؟ شنو خاصنا؟ Terrain مولاي عبد الله راه كاينه، فهمتي؟ كاينه داك البرنابيو، الاولد ترافورد، السان سيرو. صافي انت بغيتي دير في هذيك القضية ديال زعما حنا غنديرو كاس افريقيا وكاس العالم وكذا وتطورنا وكذا، ماشي مشكل، مزيانه. استورد طوموبيل مريقله وكلشي، وانت عارف راسك عندك هنايا وانت ويلي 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 على فضيحه. زيدك هذه ثانيه. تغييران اثنان في صفوف الكاميرون، خروج اللاعب رقم 9 ورقم 17، دخول اللاعب رقم 10 و18. وبلا ما يبقى بنادم يقول لي هادشي في الملاعب الاوروبية وكيطرا فيها. واخويا حنا خاصنا نعلو على ال terrain 600 مليار، علاش غادي ينزل الماء؟ وهنا التساؤل. المشكل نزل الماء من بلاصة البوله، يعني البلاصة اللي فيها الضو هي اللي نازل منها الماء. غتقول لي ماشي بلاصة البوله، تقبه هذيك، وهادي راه طامة كبيرة. الا كانت هذيك تقبه شوية ديال الشتا دارت لك ديك التقبه، وحشومه. المدرب تيشد 100، terrain طالع ب 600، الاخر طالع ب 50، الاخر طالع ما عرفت ب 100 وزياده. La gare اللي دارو تما ما عرفت بشحال طالعه. واخويا هاد الفلوس كاملة تجي تطحنوا في الشتاء، في الاخر تقول ليه لا خصك تزيد هادي وخصك تزيد هادي، راه الوقت كدا والوقت هادي والوقت غلات. مدرب تيشد 3 المليون ونص في النهار، صعيبة راه ما تدخلش للعقل. هادشي 3 المليون ونص في النهار وما تيدير حتى شي حاجة، هو ما تيدير والو، تيكون ماتش حيبي كي هذا كيلعبوا. اصلا لعابه المنتخب النص فيهم برا، يعني تيترينو مع الفراقي ديالهم وكلشي، يعني بنادم ما تيخدمش يوميا، الا خدم غيخدم لك سيمانه في الشهر صافي. كيكونوا شي مباراة وديه ولا شي حاجة صافي، وكاس افريقيا من عامين لعامين، وكاس العالم 4 سنين 4 سنين. شنو بارك عليهم دابا؟ انا راه الا واخا ندي كاس افريقيا ولا ما نديهاش غادي هذا ماشي نعتزل، غادي نقدم استقالتي. الحلم ديالي هذا ندرب شي فريق في دوري ابطال اوروبا. ويلي على دوري ابطال اوروبا، شكون اللي غيديك مثلا؟ شنو غيحيدو مثلا؟ غيقول لي انت شكون غيحيدو ويحطوك انت بلاصتو. انت تخربقوا على الناس اصاحبي. ولكن هادي فهمتي بتحط نفسكم في مواقف بايخه.